الحي يصل في هاد الدنيا قالوا مسير، عمر الزول محدد والدهر بيتغير، عند الواجب بنتب سوا ما بنتحير، بنسوي اللي علينا وتاني ربي مخير، بنسوي اللي علينا وتاني ربي مخير. مشاهد مراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، ليك آلاف التحايا. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضرة ضيوف جميلين وجديدين، وبنقول لكم رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. ونحن اليوم سعيدين أيما سعادة أن نجمع بين نجمين أخوان عزيزين جدا، أخونا الشاعر الشاب عمر السنوسي وأخونا مهند العربي. حبابك. حبابك السنوسي. حبابك انت وحباب المشاهد الكريم، والتحية لكم، رمضان كريم وتصوم وتفطر على خير إن شاء الله. حبابك مهند. حبابك الأخ محمد الطيب، حباب المشاهد، ورمضان كريم عليكم وتصوم وتفطر على خير إن شاء الله. الله يديك العافية. السنوسي بيقول مال الدنيا درسها كل يوم بيتغير، وما أفكارنا في حاجات كدب تتحير. نحن دنيا ما تنغش مرنا مسير، نعيش بعزة الله عليه خلايق مخير. الله عليه خلايق مخير. والله نمشي لك هنا. أي قضي الفرض وقوم آخر التلوت يتنفل، لابد الرحيل وعاك من تتغفل. مد الزاد بيقوت اليتيم تكفل، خلي وراك تاريخ بالفضيلة محفل. بر والديك وساعد للأرامل برضك، محسوب العمر لابد يوم من قرضك. مد الزاد وأكرم ثم واظب فرضك، واحذر من عروض الناس بتحفظ عرضك. إن داير تعيش في الدنيا عيش تنهاني، خليك مستعين بالله في كل ثانية. إن ما عملت في هذه البسيطة الفانية، ما بتفوز بها الجنة مغطوفا دانية. والله ما بتفوز بها. نعيش الدنيا ما خاطين حساب الآخرة، همنا تكتر أموالنا وبيوتنا الفاخرة. أي. شبعان النفوس طمع الملذات زاخرة، لكن للغبر مثقال زر ما داخرة. أسلوبك واحترام الغير بيعني حضارتك. أي. سلوكك منه تعكس للوراكة إنارتك. نقاشك خله محدود قبل نقي عبارتك، ارمي خلاف إشارات الرذيلة إشارتك. يا سلام يا أخي. كلامك في المجالس واحترام الغيرك بيعكس تربية والديك وسكة سيرك. والله فعلا. قدر ما تلقى في مجلس هواك تحريرك، عقلك خلي سيد حكم الرؤى وتفكيرك. يا سلام. أدبك والتواضع ديل بيرفعوا قدرك، وبرضك تحترم سن البفوت والقدرك. الدين في النصيحة وبيها بيصدع بدرك، مغرور النفس شيطان أوعي غدرك. حق الناس عليه سمح الفعل تتبادر، بدل ساكت زمانهن في الفراغ يتهادر. ما تنقر تعيش فوق الضعاف تتقادر، كم من حلم باكر وقبل باكر غادر. نافقنا اتخذنا الدين ملاهي ولغوة، وهجرنا المساجد لا فلاح لا تغوى. أي. فجرنا وعدنا قانون البغاء للغوة، نتعالى ونكذب في الضعيف نستغوى. قضي الفرض وقوم آخر التلوث يتنفل، لابد الرحيل وعاك من تتغفل. مد الزاد بيقوت اليتيم تكفل، خلي وراك تاريخ بالفضيلة محفل. بر والديك وساعد للأرامل برضك، محسوب العمر لابد يوم من قرضك. مد الزاد وأكرم ثم واظف فرضك، واحذر من عروض الناس بتحفظ عرضك. إن داير تعيش في الدنيا عيش تنهانية، خليك مستعين بالله في كل ثانية. إن ما عملت في هذه البسيطة الفانية، ما بتفوز بها الجنة مقطوفا دانية. والله ما بتفوز. نعيش الدنيا ما خاطين حساب الآخرة، همنا تكتر أموالنا وبيوتنا الفاخرة. شبعان النفوس طمع الملذات زاخرة، لكن للغبر مثقال زر ما داخرة. أسلوبك واحترام الغير بيعني حضارتك، سلوكك منه تعكس للوراك إنارتك. أي. نقاشك خله محدود قبله. نقي عبارتك ارمي خلاف اشارات الرزيله اشارتك. يا سلام. كلامك في المجالس واحترام لغيرك بيعكس تربيه والديك وسكه سيرك. اي. قدر ما تلقى في مجلس هواك تحريرك عقلك خلي سيد حكم الرؤى وتفكيرك. أدبك والتواضع دير بيرفعوا قدرك. أي. وبرضك تحترم سن البفوت والقدرك. الدين فيه النصيحة وبيها بيصلع بدرك. مغرور النفس شيطان أوعى غدرك. يا سلام. حق الناس عليه سمح الفعل تتبادر. اي. بدل ساكت زمانهن في الفراغ يتهادر. اي. ما تنغر تعيش فوق الضعاف تتقادر. كم من حلم باكر وقبل باكر غادر. غادر. نافقنا اتخذنا الدين ملاهي ولغوة وهجرنا المساجد لا فلاح لا تغوى. لا تغوى. مم. فجرنا وعدنا قانون البغاء للقوى نتعالى ونكذب في الضعيف نستغوى. قرتنا النفوس للفارغة غط ما زجرنا. ضلينا وكتابنا مع الملاهي هجرنا. عصينا إلهنا أسرفنا فسغنا فجرنا. لا أطعمنا لا تصدقنا لا استأجرنا. عكس أفعالنا تصهر بالبراء أغوالنا. طمع في الدنيا يا أبو الماحي تكتر نكنز مالنا. أريت لو نتعظ من قوم سلف قبالنا كانوا أشد ملكا. اي بالحق. وأقوى من أمثالنا كانوا أشد ملكا وأقوى أقوى من من أمثالنا. أمثالنا فعلا والله. لك التحية يا سنوسي. حقيقة الدنيا بتوريك دروس رجال، وبتوريك عزيز غوم ورفيق المال، بتوريك نوع من خلق قوال، بتوريك زليلا فعله بالبطال. العربي. بابك الأخوان رفاقتي وذو الهجاير صيفي. بالحيل. والأخوان مزاج عقلي وتمامة كيفي. أي والله. الأخوان دليلين تهت يوم من جيفي. والأخوان سعادة أهلي والكان ضيفي. يا سلام. بشوف هالخوة عند أخوان علاقات باردة. بالحيل. ونحن اللي بيننا عفوية ومحبات وواردة. واردة. أكان أخواني بعد مني يوم بياردة بشوفها نصيبة والأفكار بتصبح شاردة. يا سلام. تركت القصة عن نشم الرفيق هم مر. مم. رباعة محنة الزمن الظروف والجر. أخواني وجوههم مفرحة وبالسريات اللي يبقى فيهم يا المدمرة حر. الله يحفظك. كان خاويت بنجد في الرفاقة في شز، وكان جافيت بجافل من رفاقته في فز. أي. عند إخواني قد حجودة خليني الزديل يا المنسي سميتهم رفاقة العز. الله سميتهم رفاقة العز. عوسي عواسي دنيا وسريع أنسينا. بتلقي نبينا شان حب الرفيق هادينا. عليك بالله يا زايل ظروفك شينا ما تحرمينا من صاحب ما من فينا. والله ما تحرمينا. كثير لفينا في الدنيا وجمعنا رفاقة باقين ذروة مرة على الخريف القاقة. سعيد الدنيا دام عنده التلبة صداقة جودة وفرسة زي صاحب المطر دفاقة. أي بالحيل. متحدين أنا وأخواني ما بنتفرقوا شاقين صحة الذهب اللي بيصعب مرقوا. قل للراكب العاتل المنسل عرقوا المال كان همل حتما بيسهل سرقوا ثابتين قوة ساحة الحارة جت بنقرضوا ستارين كيف الغير وحافظين عرضه. أي بالحيل. قل للقاصد الغربة مفارق أرضه تجارة الدنيا يا أخوان بالقليلة من أرضه. أي والله. عندي إخوان محل ما أمشي ما بنساهم ديس الله وآثار السجود في جباهم. بالحيل. وقيفوا معايا في الحارات وبرضه معاهم ما فوتوني كان النار تقوم بوراهم. والله ما ناس واجبات ويوم العتر يصبحوا سندي حازوا الجودة وقت الشدة ببقوا الجندي. أي. أخوان جملة من خيرة القبائل عندي ديل الصاقعة والسيف المطرق وهندي. يا سلام. وفي نصفات تحير كل زول لاقانا طيبة وذكرى من ما قمنا ما مفارقانا. ستر الحال. أي. ومن عز القبيل خوانا نعيش دنيتنا كان بالمر تجد دحشانا لا بنتعالى في الدنيا ولا بنسب الدين سريعين نهم في ساحة المحن ثابتين. عفيف أنفسنا لغير الله ما ساليونا ليه محن اللخو بتلقانا جد راكزين. يا سلام. ولا قدانا كان قرنوف وكان عكاز وسمحين شورة في داخل فؤادي عزاز بقابل الطامة ما فيهم هوي نفاز برضو نشامة يا البري وكرمهم شاذ جودهم فترة من رب العباد خصاهم. كرام لله ما تولد البقول عاداهم. حيل. مرين في الدواسك تنصر جباهم بحس بيضيمة كان في يوم قدلت براهم بحس بيضيمة كان في يوم قدلت براهم. يا سلام يا أخي. والله ربي يديم الخوة وأخوك أحمد إسماعيل الجعلي له التحية. بقول الإنسان بيموت يا أخي اللي مهما عاش صفي ضميرك ارجع توب وكون زول باش. إن ظليت تغيم في الرجال بالكاش أتأكد تماما إنه راسك داش، وأتأكد تماما إنه راسك داش. بالحيل السنوسي والله. الأخوانيات. طيب مو زولي الجبان. نعم. والخايس المتطبل ولا البتراخة والعر الدني المتهبل. سعيت الروح في شان الأخوة يسبل راجلا بينذكر بالركز وين ما يقبل. أبشر بالعز والله. تور وحشا بشيل كاسر الوحوش بيقرنه وقلعت صخرة في اليوم الشديد يا كرنه. قبيل أبواته في كبد الميوق ده بحرنه بلا قدانا بصدور العرة وبينقرنه. كفك نيل وفعلك للخشوم كراس ورايك حل ودايما في المحن نبراس. ضربك صاقع بالسيف اللي بيشيل الراس ابوك كرباب وجابك فوق خوالف الراس. والله ابوك كرباب وجابك فوق خوالف إيدك. الراس. كارثة الظهر بسحابة اندكك. ايه. وعقلك حاشا في حل العقد ما تلكك. يا جبل الفراس القاسي للريح دكك حر وتحر سيد واجباته مقطوع شكك. يا سلام. صمد الغر حفيد العز رافع غدر حرا ضاوي بزين النفايل بدره. بالحيل. عدوه بجيه بالمكشوف غدر ما بغدره بلاقي الحارة من قدام واسع صدره. يا سلام. عزيز ذو حكمة أرباب كريم ومشكر. لكن صاقعة كان خرب المزاج وتعكر. وتعكر. ايه. بزيد في الهيبة يتحجر قوي ويتذكر بيوكر في الصفوف والراس وما بيتوكر. يا سلام. عزك وارثه من بدري الجدود رجوك وأصلك صافي من نسل الصحابة أبوك. ايه. حاشاك يلا صم لي واجبة ما بلزوك وكفك رصعه ما بدي الشهادة عدوك لابس عز توب من دينه ما متسلب وراكز صب يوم يحمل وطيس ويعلب في زمن المهازل وضعها المتقلب واسغ قبل فيك كبد الميوق ده بتلب. يا سلام. أربابا ضراع واجبة ومقبح حربك. ايه. يا بعقلا بحل وقت الأمور تشربك. تشربك. ايه. أنا أقدامي ساحة الحرب قصا دربك عزلتك أخوي وقدام الرجال بفخربك. الله أكبر والله. بغني عليك عشان أفعالك الغرتني صفاتك فوق دواديب الشكر جرتني. ايه. رفاقتك شان تلف فوق قدوس سرتني كيف بنعزلوا أنواع الرجال ورتني. يا سلام. أصلك عز وعند الحارة ما بتتفزر تعوسها نجيضة ماكل بالظرف تتعذر يا الكفك قدر ما تشوفه قدر ما تفكه بنشاف بزر دربك شوكه بيك المرخي ما بتوزع. والله ما بيتوزع. نارك تهدي في الليل الظلام معتم. نارك تهدي في الليل الظلام معتم وصدرك يلاوي محنات الضعاف ويلتم. كان خاويت بتستر العيوب وتكتم اللي لاقيت بتكفت صاقعة ما بتشتم اللي لاقيت بتكفت صاقعة ما بتشتم. ما بتشتم. يا سلام يا أخي. والله أنا بقول لك ماني ندمان عليه زمنا سعيت برجال. أي والله. ولابس الهيبة مركوب نون عمي وشال. يا سلام. الله حجاني ما باريت دني ودجال والدار لومي ما خليت له تاني مجال. أبشر بالعز. أبشر بالعز. أبشر بالعز. رزقك. أيه. خلوا عين رب العباد وارضاه وسرك دس فيه جواك ما تصحابه. طب. احفظ عرض اخوك وعرضك يتولاه والحرف الريال بيركز بعين اصحابه. اي والله. ظروف الدنيا بتهون والبشر بتصبر انفق واحدة في هالزايله ما تتجبر. اخوك لو جاك اللي شي تنظنين بتعبر استر حاله وعاك في العبوس تتكبر. يا سلام. الشي اللي عارفه اجواد الرجال عالطاي والشيخ الكبير يوت في التلود صلاي. صلاي. صاحب الكلمه كان غايب بمشي الراي والما ضاق عدم من الظروف شكاي. الجار فزع وعاك من تخاصم جارك سامح وصفه شان اصلا دياره ديارك. الجود فزت برجاك من قديم وكبارك ومالك كان حلال ينمو سريع يتبارك. الغنى بالتواضع والرزق مقسوم والراجل اله لا بد يكون والراجل اله ما اظن بيكون مظلوم. بالحيل. رايك قوله في شيء يكون معلوم وسره خلوا فيه داخل الضمير مكتوم. الحياة سمحة بالخوة وجمال اللي فيها والحياة راحة للزول اللي عرف صافيها. بالحيل. الدنيا موجود عيب الصور كافيها والايام دول بتعيش شريط ماضيها. شيد وابني في الدنيا الملانة عجايب عيش واغيحها ما تاب الغدر كان صايب. الفانية اللي بترسل الظروف وكتايب بتلقى فيها راكز وفيها برضو العايب. رفيق المادة والخان الرفيق ما تزامل والني بيخرب الخوة بقيت بتيامله. أي. أخوك الخط سندال للمواقف عامله وأخلص له من وقع الغلط ما تكامل. والله فعلا. تبع الحر بقاسم ظرف أخوه ببقاله سند للمايلة والعمل الجميل بزعاله. اللي بيدنوا دايما زي في حديثهم قالوا والناقصين دوام فوق البشر بدعاله والناقصين دوام فوق البشر بدعاله. والله نعم النصيحة والناقصين دوام فوق البشر بدعاله. يا سنوسي نحن دارين نقول لأي زول بيشاهد ومراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب إنه أمراء البادية هتسعى بقدر ما تملك توصل رسالة ترس البادية وثقافة البادية وأمراء البادية وشعر البادية لكل زول بيسمع المجال ده. فمن هنا بنحيي كل الأخوان العزاز وغوالي الناس اللي ما سمحت لهم ظروفهم يشاركوا في البرنامج، والناس البعيدين مننا، وبنقول لهم حبابكم وهلا بيكم ورمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير. ونمشي لمجال تاني وفي درب الغزل. واخوك الجعلي بيقول شروق وغروب كالمعتاد جنون حرف الغنى المكروب، عليك في الغدر رحال وما في طروب، وعارف الشي المغدر ما في منه هروب. شوقك أي في جبين الليل بيسهر غر ما الليل فيه تنعاز ذكريات يا الحر، بالحيل فراقك يا الخدودك شع نور هندر زي خزل الرفاق الخاتهن للمر، والله زي خذل الرفاق يا بقدم المواجع وحظها المتوفق بيها فؤادي من بدل اليقين مترفق، أي بقيت من شدة الشوق اللهيب وبشفق بيتبخر بخار دمعي البصوب ما بدفق، لا حول. بعد غنى لي في روض المود سواجع، أي طريقك كان جحيم من سيره ما متراجع، عليك يا العين سهرة ومغلتيك هواجع، أبكي وتبكي غافيات الملانة مواجع، أبكي وتبكي غافيات الملانة مواجع، طرف من قرام طرف من متاع النوم قرب نجم فقدك بوجيع الذكرى يومي بهجمه، يا الحب قدر ما تصد بيكبر حجمه، قلبي براكي والأفراح محالي ينسجمه، يا سلام. بعادك والمواجع والغرام واشواقي بيناتي مثل نازل الزنازن باقي، يا الحبك على أمد البعيش باقي، ما لون عشنا أيام الفراق دي تلاقي، والله ما لون عشنا ليك الريدة والأشواق عشانك حكري، ريدك غاية إحساسي ومتاهات فكري، عني نهاك يا العهدك جدير بالذكر، بعزل فيك من نجوى غناي البكري، يا سلام. أشكيلك مشاعري وسير دموعي الزار، فما بتهتمي عمدا إلا عارفك عارفة، اللي عارفك عارف، عليك يا دوحة الريد وظلالك وارفة، ما خليت لي في صنف المواجع طارفة، بشعر بك مدامع في الخدود متقاطرة، صايقاها المشاعر وذكرياتنا العاطرة، أنا يا العيني ليل يوم تشوفك ناطرة، كل ما طراكي وجعت شوق بتمرك خاطرة، الطيف جنه للذكرى الأليمة يرجع، يجيني ويمشي لا بزحل علي لا بهجع، صوت الآهة بيمرك حس حنين وينجع، الغنى بيطرب الغير اللي لينا اللي لينا بوجع، الغير اللي لينا بوجع، غرامك يا البعادك للمخاطر قايد، منه منامي طول للعيون ما عايد، يا منك زمن ما شفت وارد برايد، ليك تراني بأنبل مشاعر رايد، جهودي فيك تسهل كلما ينبذل حبك ودم ممتزيات، ولا بنعزله ولا بنعزله، حروفي الفي غرامك در نظيف بنغزله، كان هبشا مفاتنك مش شعر بعتزله، أشواقي وحنيني وجدك الما بهدي يتمرحل مواجع، للبشيقني يودي الليل فوقي ساعة تتلو أخرى تعدي، أقرع ينفلت دمعي ويبلل خدي، بعادك فوق لطاقات الهوى محملني، أطراكي وغرامك ذكرى تسملني، شوقك ما بيغيب فد لحظة ما بهملني، لا من خفت سيل دمعي السخة يكملني، الليل فيه شوقي الما نضب بيتحمق، يفوتني وقلبي في عمق الوجع بيتعمق، تغيبي وتبدأ ذكراك والفكر بيتسمق، ويطلع حرف من درر الغوافي منمق، فراقك يا الغرامك للجنون ياخذني، ما اشوف زي وجيع ولا عبر من نزني، سحايب وجعة تمطر تاني تاني يعمر مزني، تمرق قنوة يمتزج الغزل بحزني، بعد ما تلوح خيوط القاك ويضوي بريقة، تقول لغداري ارجع لالا ما في طريقة، ما في طريقة، اجس الغافية شان توفيق ويكمل ريقة، تنتج غنوة من الشوق حريقة حريقة، غيابك قيهب الهم البدار شموعنا، رجوعك منه ليه قصر السعادة رجوعنا، نشوفك ونكتم الغي والألم في ضلوعنا، وتعبر عن أحاسيسنا العميقة دموعنا، وتعبر عن أحاسيسنا العميقة دموعنا. مال الدنيا لفت عكسنا وشاتتنا، حليل زمن الخمايل وبننا ولمتنا، قل لي برير اخوي نار السميحه قلتنا، وكمان عين الخلايق ذاتها ما خلتنا. عبر ايه عن مشاعرك كان بقيت متظلم وكرب، فكرة المربوع معاني وسلم، ايه قول للأم والدرس الكتاب متعلم، الغنى بالحواس ما بغلب المتألم، والله نهائي. الحب اللي بحبوه الخلوق حبيته، والهم اللي بجاه في النوم صبر أديته. ايه. أنا في الدنيا شيطان الغرام سبيته، والريد الجواي من الخلوق ضاريته. يا سلام. هس الوجع كاتلان وبقيت محتار، وطيف ذكراها واليته وجروحي كتار. كتار. كتير طعنوني بسيف الجفل بتار، وفاق الزول وأحسن منه فاقد التار. والله احسن منه فاقد التار. وراك قدامي للدرب اللي بودي رساقا، اتنزفت جروح كبدي وكلاي داقا. حات الريدة يا فلان العيون اتشاقا، من فارقتي ما حصل الرموش اتلاقا. حقيقة قليبي يا عثمان صبح متعوق، النوم قل والشوق داخل بقى متشوق. زمان فارقته خلاني المرير متضوق، وهسه جاتنا اخباره وبقيت مروق. يا سلام. الشوق فيني فايت حدي يا المريودة، وذكراك داخل حتما لا تظل موجودة. عليك البسمة عليك الريدة والبسمة القبيل مفقودة، غض النظرة ما تخليها لي مقصودة. مشتولة جزر بنم وجناين مالي، لونها ينافس التبر المختم وغالي. ايه. أنا اللي خلتني سهران الليل مشغول بالي، عندها بسمة ريفية وقوام إيطالي. وهي تطلص زي مقامك عالي، سنونك در وخدك ورد ولهجك حالي. بالتلمان ذكر بين الخلق متعالي، بزيد في ريده يا الاخوان ودايما سالي. يا شبه الموالفة الصي وضاربة خلاكش، إن الفايدة لو كانت حياتي بلاك. الحسبات جمال في المساحة معاكي فوتك، جبدة في التصنيف بكونوا وراكي. انت الطيبة من بعد الجمال كاسياكي، وانت المهر يا الشايل السماحة براكي. ايه. أشوقك فارق الغمد ويهاتي وراكي، عباية العفة من فعل الرزيز ساتراكي. يا سلام. جات تتنن السام الشمال لو لحها، الديس فر والتوب من جسيم انزحها. من الشوق زايد وفوقي طابق الوحة، سهران طرفي الاخوان فاقد الصحة. كرفها ريحة الدايما بعقب الهيف، وباقي النسمة في زمن السموم والصيف. بس أسألني من لونها وقول لي كيف فيها صفارة المنقل ملازم القيف. يا سلام. ريدة بسجني للدرب اللي وراه سجوني، وشوق الراسي بترجم حنين في عيوني. ست العفة والذوق والحويج بنوني، هل يا سنوسي بتريدني وعلي مجنوني؟ ما ظنيت. أقول مشتاق تقول والله شوقي تحدي، نعيد الذكرى تسهر قصة رافضة تعدي. ايه. أيا صوتك بيطرب زي موسيقى وردي، فيك دوزنت غافيات القصيدة السردي. يا سلام. فيك دوزنت للغافية ونظمت حروف عشان أوصف محاسن للجميع معروفة. طبعك هادي مو نظامة رايقة ولوفة، كان جنبتي تقعد باحترام موصوفة. وصفتك بالمحاسن والغلط ما سيتك كتير، حبيت جمالك ومرة مرة عشقتك. ايه. أنا في الدنيا طبعك ملاك من شفتك راجل قسمة، واليوم اللي بجيب قسمتك راجل قسمة، واليوم اللي بجيب قسمتك. غايته سألك سؤال أخذتك في إنه الكلام ده هو صحيح، أنت ما أنت قلت لا لا مو صحيح. والله اتمنى يبقى ما صح. عشان الزول ده كان اموره راقت ما ابغى نغنى زيه. أخوك الجديع بيقول البيت بكرة مني بلا الهلال بزيد قفل لا الليل لا ضاقت عقال لاقيت. عامل حسابك على الوحش المشيك سنيد والبوش فيه ناس عينهم سريع بالصين. يا سلام. السنوسي. نعم. داير تقول لنا شنو؟ نمشي لك في الغزل ذاته. أصلا ابن أباه. طيب وعادك سهر العين اللي غاكك سالها، وشوقك لحظة أفراح لمواجع حالها. غرامك يا المكانتك ما في مخلوق طالها منه الهجع، ما ظنيت عشوقك نالها. جفاك وبعادك لمشاعري ابتزن أركان تصبر من هواك اهتزن. عيوني الفاقدة شوفتك كم زمن ما قزن، بذكراك بنوم وشلغاك يعزن. يا سلام. جفاك وعادك والمشاعر شوقي جاب الليشق الروح المسهر موقي. موجي. عيونك يا الغرامك جاري دم في عروقي، لا بنحمل بعاد ولا يعاين فوقي. مشاعر ليكي بالود والمحبات زاخرة، ويت طبيعي جواك تدلل داخرة. يا بعذابي والنوحل عشانك فاخرة، شن بتقولي يوم جمع الصحف في الآخرة، شن بتقولي يوم جمع الصحف في الآخرة. في الآخرة. أحمد إسماعيل ذاته في الغزل بيقول أتى الإفلاس وصوت الشوق ركزت له مهما كان قلاس، لكن في الحقيقة وبكل صدق وخلاص كبرت ومن سفر صمتك تعبت خلاص. في البادية أنا ربيع بسيطة كده في البادية. ضربت زيفة الضحى بالنفوس انسرت، وبرق القبل رف وصوت رعاج وتكرت، سحابك شال مياهم في وفرطوا راعي وقالوا فيه بهم النعيز الدرب. يا سلام. شدرك خدر الوادي وضرب نسام وخريفك فيه خيرات الكريم نعامه. وهويرك قلب الراعي ساق النام عربك شد فوق الدوم ونزه وقامه. وهديك صيف ولا وتاني عم خدار وزرعك مروي بالضحوي التقيل امطاره. عربي جاهن اخبار الباشي وصار خط العطف في الهدار جاره. يا سلام. الحلة والدونكي وصعيد وقفن. هبر زمامها والدون في ربيسة متفن. البل سار حفيل باجي الطريقة مدفن. تلاقي بطانة بالرقل وجرايد خفن. سحابك شالع بالراق وتعولك رزن. وناقيبك بعقله في البكاري فزن. عيال غر الوطاطق قشرباع وزن بنيات وعفاف فوق عفافهن. شزن. شزن بنيات وعفافهن شزن. يا سلام. روسنا من كتر هم المتبرة شابت، تلفت ذاكرتها وباقي لي شمسها غابت. من كتر الجروح اللي من زمن ما طابت، تقول ما كل حق مسكين ودعوته صابت. الله ما درك. شوفتك ايه. منية القلب المجرح وسعده. ايه. فراقك ضقت أصناف المواجع بعده. بعد. انت رحلت عارفك والديار بتاعته بارنك مشاعري وذكرياتك قاعد. ايوه والله. العربي. شبه التاركة حلالة ومقيل الوادي. ايه. تلاوي المشي زي قدل الجضية الصادي. ايه. أهل الخط فوق ظهر الحنايا الرادي فزعوا سوية للباجة وصيدة وغادي. يا سلام. دحين عاينت شفتها في النظم تتبسم، بتنتني ضحك كدي كدي من نصها وتتقسم. خدها سادة ناير قمح ما هو موسم عاشق عافي ما بطل ديما ملسم. يزيدنا هوانا ينكر. ايه. ومن صدوده يزيدنا نريد أن إحنا لكن للأسف ما بريدنا. ما بريدنا. والله ما بريد. نشكيله المواجع بردود ما فيدنا يوم نبكيله يبسم لما يبكي يبيدنا. يا سلام. درفونة البدو الياداب تمشي تتضرع رامي الخصل بينات الرموش تتفرع. بنت الخط فوق حوط اللوان دي مدرع أنا ببديها بدمي وشقاي بتورع. يا سلام. جفا وحرمان وصد وعذاب، تقول بيناتنا ما في علاقة ما أحباب. يا سلام. قساوة ونقة زايدة وكل دقيقة عتاب، فنون الويعة قارياهن دروس وكتاب. الله يوجع. أنا قيلت مشتاق شوق محال يتحدد، زهجانا بقابض في الهوى وبتردد. أنا يا دنيا ليه معزول ودربي مسدد، وليه يا قلبي كل ثانية العذاب بيتجدد. يا الله سلام. يوجع. كان جات ماشية بيضرب في القلب بارود وينبسمت. تشيل أفكاري بيه مشرودة. بالحيل. النسل بكلامه ونظرته المقصودة خلى الجسم سخن وحيل جابله برودة. برودة. سنوسي. طيب. عيونك. ايه. يا الرموشك في فتور بن شبكن. ما مخلوق عشان يبكن عشان ما يبكن. ايه. براط من فيها نهلات الرحيق بالدفكن خدودا عادي في قالب ذهب بن سبكن. يا سلام. حدودا عادي في قالب ذهب بن سبكن. العربي. حليل ايامنا يا سنوسي وحليل ماضيهن. ايه. حليل الكام حكم لنا بالفراق قاضيهن. ايام ريدنا لفظ الكام بنيش فاضيهن، كيف اني انت انا في الليل نبيح قاضيهن. يا سلام. تحيات من قلب مليان بشاشة وطيبة وحفيد الصد وخيل القوم كتيبة كتيبة. يا سلام. أنا ودبادي عز عزل هدلها سبيبة عز مزور رفقت تكلول السيبة. أبشر قوي والله. أبشر بالخير. تحياتك يا سنوسي، ونحن على خواتيم الحلقة. طيب، تحياتي لكل الشعب السوداني خارج وداخل الوطن وكل الأخوان، ما دارين نذكر أسماء عشان ما نقع في لوم. الله يديك العافية. والتحية لك وللبرنامج والمشاهدين والمتابعين وأهلنا بغالي. الله يديك العافية. العربي. أولا التحية لله العام والأخوان، التحية لأسرة برنامج امرأة البادية. الله يديك العافية. حبابك. شكرا جزيلا ورمضان كريم عليكم. المشاهد الكريم مرة تانية رمضان كريم عليك، تصوم وتفطر على خير. ودي حلقة كانت من أمراء البادية في حضرة أخونا الشاعر الشاب عمر السنوسي وأخونا الشاعر الشاب مهند العربي. حتى نلتقي في حلقة أخرى من برنامج أمراء البادية، ودعناكم الله والرسول، وفي أمان الله. Thank you.